السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو اللي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزرسيس 2. في لا فيديو اللي فات درت معكم لا كوريكسيون تاع ليكزرسيس 1، وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غنحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزرسيس 3. نرجعوا دابا ليكزرسيس 2 ونبداو على بركه الله. Donc, l'exercice قال لنا تمايا on considère dans le plan rapporté à un repère orthonormé les points. Donc عندنا les points هما هاد. عندنا البوان A les coordonnées تاع A هي 1 moins 1. مزيان. عندنا البوان B les coordonnées تاعهم هي 4 1. وعندنا les coordonnées تاع البوان C هما هادو 1 3. مزيان. لا كيسيون الاولانيه شنو كتقول لنا؟ قالوا لنا اسكو الفيكتور ا بي اي ا سي سون كولينيير. دونك باش نشوفوا واش كولينيير ولا لا غنرجعوا نستعملوا دوك اش غنمشيو نحسبوا الديتيرمينون. الا لقينا الديتيرمينون ايكال 0 دونك راه سون كولينيير. لقينا الديتيرمينون ديفيرون دو 0 دونك راه نو سون با كولينيير. نرجعوا دابا ليكزرسيس تاعنا. دونك اول حاجه من بعد نشوف نمشي نحدد لي كوردوني تاع ا بي. دونك لي كوردوني تاع لي فيكتور ا بي هما هاد. غندير ا بي. دونك كيفاش كنحدد لي كوردوني؟ بالنسبه لابسيس هو لابسيس تاع ليكستريميتي موا لابسيس تاع لوريجين. دوك تعطينا هي 4 موان 4 موان. هذا هو لابسيس. وبالنسبه لوردوني هو 1 موان هي 1. وغندير الموان تاع القاعده وعاد غندير هاد الموان هاد. معنى اخر غنلقى لي كوردوني تاع ا بي هي 4 اللي هي 4 موان اللي هي 3. وهنا الموان معنا تعطينا البلس من اخر تعطينا 1 بلس 1 اللي هي 2. اي لو كوردوني تاع الفيكتور ا سي دونك هو 1 موان 4 لا 1 موان 1. وبالنسبه لوردوني هو لوردوني موا لوردوني دونك تعطينا 3 موان 1. دونك هنا غتعطينا 0 وهنا غتعطينا هنا الموان مع الموان تعطينا بلس اللي هي 3 بلس 1 اللي هي 4. دونك اش غندير دابا؟ غادي نمشي وغنمشيو نحسب الديتيرمينون. الور الديتيرمينون تاع شنو؟ تاع ا بي اي ا سي. دونك هذا هو الرمز تاع الديتيرمينون. غنحط هنا لي كوردوني تاع ا بي اللي هي 3 2 وغنحط لي كوردوني تاع ا سي اللي هي 0 4 وغادي نحسب الديتيرمينون هو هاد ليليمون في هاد ليليمون موان هذا في هذا. دونك عطينا 3 فوا 4 هذه هي القاعده. هاد الموان تاع القاعده 2 فوا 0 دونك انا غتعطينا 0. دونك عطينا هنا 12 وهاد 12 هادي كي دايره راه ديفيرون دو 0 دونك لقينا الديتيرمينون ديفيرون دو 0 دونك راه نو سون با كولينيير. دونك ا بي اي ا سي نتمنى هادشي يكون مفهوم. لا دوزيام كيستيون La deuxième question, قال لك déterminer une équation cartésienne et une représentation paramétrique de la droite AB. Donc نمشيو نحددو بعدا l'équation cartésienne. Donc كيفاش غادي نحدد l'équation cartésienne؟ غنمشي نحط هاد لي دوني هادو. دونك غناخد هذا هو لا droite AB. دونك هاد لا droite AB غيكون باس par les points A et B.
مزيان. اش غندير؟ غادي نمشي ناخذ واحد البوان ام من هاد لا دروات، غناخذ واحد البوان، يقدر تاخذها هنا، يقدر تاخذها هنا، يقدر تاخذها فيما يعجبك. ناخذ انا في المثال هنا ام. هاد لي كوردوني تاع ام غنسميهم اكس ايكغيك. مزيان. دونك اون البوان ام اكس ايكغيك. مال هاد البوان راها ابارتيال ا بي، ابارتيال لا دروات ا بي. مزيان. دوك هنايا نحاولوا من هاد التروا تاع لي بوان نقدروا نكونسيديريو ونعتبروا جوج تاع لي فيكتور، ولكن جوج تاع لي فيكتور يحاول دونك بويسكو هاد لي بوان كي دايرين راه سونطاليني ياك، سونطاليني. دونك كاع لي فيكتور اللي غادي تاخذ راه غادي يكونوا كولينيير. غير هنا عافاك ملي تبغي تاخذ دوك لي فيكتور حاول ام تكون ما تكونش في لي فيكتور بجوج، حيت هنا عندي تروا تاع لي بوان وانا باغي نكونستروي جوج تاع لي فيكتور، دونك خصني شحال من بوان. دونك ضروري غتكون عندك واحد البوان كتعاود. ما خلي ديك الام خليها ما تكونش هي اللي كتعاود، خذ ا ولا بي هي اللي كتعاود. دونك انا غنمشي ناخذ في المثال هنا ا بي، ولا غناخذ في المثال ناخذ ا بي مع ا ام. هاد ا بي مع ا ام راه غادي يكونوا كولينيير. دونك الفيكتور ا ام اي ا بي مالهم راهم كولينيير، سون كولينيير في الحقيقه. دونك بويسكو سون كولينيير دونك شحال غيكون كيساوي ديتيرمينون تاعهم؟ غيكون كيساوي زيرو. علاش؟ لانهم سون كولينيير. ديتيرمينون تاع هادشي مع ا بي غيكون ايكال زيرو، سي سولمون سي. دونك هذا هو الرمز تاع الديتيرمينون، وما تنساوش راه كيساوي زيرو. مزيان. لي كوردوني تاع ا بي راه فايت حددناهم، لي كوردوني تاع ا بي راه فايت حددناهم. اسمحوا لي عافاكم راه مرضنا هادشي. لي كوردوني تاع ا بي راه فايت حددناهم، هما شنو؟ هي 3 2 3 2. دونك غنمشي نعوضو من 3 ونحدد وشنو هما لي كوردوني تاع ام. دونك بالنسبه لابسيس هو لابسيس تاع ليكستريميتي اللي هي ام، هو لابسيس تاع ا. دونك عطاتنا هي اكس. شنو هو لابسيس تاع ام؟ هو اكس، اكس موان زان اكس. اكس ما تنساوش راه لابسيس تاع ا هو 1. مزيان. وبالنسبه للوردوني هو ايكغيك موان لوردوني تاع ا. علاش؟ انا عندي هنا ا ام. شنو هو لوردوني تاع ا؟ هو موان زان مع الموان تاع القاعده خاصها تعطينا بلس 1. مازين. هاد ديتيرمينو شحال كيساوي؟ كيساوي زيرو. دونك غنكمل هنا سي سولمون سي. دونك غتعطيني كيفاش غنحسب ديتيرمينو هو هذا في هذا. دونك غتعطيني جوج عامل لي اكس ناقص واحد موان تاع القاعده 3 فواش إيكالا زيرو، سي سولمون سي. دونك إلا رديتو البال هنا غنلقاو واحد ليكواسيون. هاد ليكواسيون اللي غتلقاها راها ايتون ايكواسيون كارتيزيان دو لا دروات ا بي. دونك غتعطينا 2 اكس موان 2 موان 3 زيكغيك موان 3 إيكالا زيرو. دونك غتعطينا 2 اكس موان 3 إيكغيك. هنا موان 2 مع موان 3 غتعطينا موان 5 إيكالا زيرو. دونك مال هاد ليكواسيون هادي est une équation de la droite AB. Alors, 2x moins 3y moins 5 égale à 0 est une équation cartésienne de la droite AB. نتمنى هادشي يكون مفهوم. اشنو قالوا لنا؟ قالوا لنا اي اون ريبريزونطاسيون بارامتريك. دوك تبعوا معايا هنايا باش نحددوا لي الريبريزونطاسيون بارامتريك. هاد السيستيم هادي راه هي الريبريزونطاسيون بارامتريك. اشنو خصني؟ دونك هنا اكس و ايكغيك و تي، اكس و ايكغيك و تي راه ما كنعوضهمش. دوك اش كنعوضو؟ اكس 0 ايكغيك 0 و ا بي. شنو هي اكس 0 ايكغيك 0؟
هما لي كوردوني تاع شي بوين كاينه في ديك لا دروات اللي انت باغي تحدد ليها الريبريزونطاسيون بارامتريك. وشنا هي ا بي هما لي كوردوني تاع ان فيكتور ديريكتور. دونك باش نلقى الريبريزونطاسيون بارامتريك شنو خصني فيكتور ديريكتور وخصني شي بوين كيمر منها ديك لا دروات. دونك اون ا هاد الا راه كاينه في ا بي مزيان. اي ا بي شنو هما لي كوردوني تاع ا بي؟ هي 3 2. مال هادي ايتان فيكتور ديريكتور دو ا بي. دوك عندي بوين كاينه في لا دروات وعندي فيكتور ديريكتور. الور دوك غندير اكس 0 y 0. ما تنساوش شنو هما لي كوردوني تاع ا. دونك غناخذ هذه هي اكس 0 وموانزا هي y 0. دونك 1 موانزا ها هما وغندير هنا بلس وغندير هنا بلس راه كاينه في ديك السيستيم. شنو هي هي 3. دوك غندير 3 تي وغندير هنا 2 تي. ا بي هذه هي وهذه هي بي. غير هنا خصك دير تيلكو تي ابارتينا ار بارامتر غيال. مال هذه est une représentation paramétrique de AP. Donc احنا حددنا équation cartésienne وحددنا représentation paramétrique. مزيان نرجعوا ليكزيرسيس تاعنا. نمشيو لا كيسيون 3. في لا كيسيون 3 شنو قالوا لنا نحددو؟ قالوا لنا اون كونسيدير لا دروات دي. عطاونا شنو عطاونا هنا دي؟ عطاونا دي مديفيني بالريبريزونطاسيون بارامتريك. دونك 3 بتيتا. دونك عطاونا دي معرف بحال هكا هذه هي الريبريزونطاسيون بارامتريك تاعو. مزيان دوك عطاونا دي معرف بهادشي. مزيان دونك قالوا لنا ديتيرميني ان بوين دو دي. بمعنى اخر ديتيرمينيو شي بوين كاينه في الدي. ملي كيقول لك ديتيرميني شي بوين بمعنى اخر سمي ديك البوين وعطيها لي كوردوني تاعها. دونك البوين غنسي نسميها في المثال اون الور. علاش؟ لان من هادشي غنجبدها غنسميها ولكن خصني هنا لي كوردوني. دونك كيفاش غنلقى لي كوردوني؟ اش خصك دير؟ غتمشي لهاد التي هادي اللي كاينه اعطيها شي فالور، اعطيها اي عدد حقيقي. اسهل عدد حقيقي اللي سهل الحساب هو 0. غنعطيه هنا للتي 0 وهنا 0. دونك ملي غنعطيها 0 ما غتبقاش. دونك غتعطيني الاكس هي 1 وغتعطيني الايغريك هي 1. دونك هاد البوين هادي راه ابارتيان للدي. تقدر هاد التي هادي تعطيها 1 ويحسب. عطيها هنا 1 غير عطيها نفس القيمه. انا عطيتها 0 باش تجيني سهله في الحساب. دونك احنا حددنا بوين ابارتيان للدي. اشنو خصنا فيكتور ديريكتور. رجعوا معايا في الديفينيسيون تاع الريبريزونطاسيون بارامتريك. اشنو كتمثل هاد ا بي هادي؟ ا بي شنو هي هي الكويفيسيون تاع تي في ليكواسيون الاولانيه و بي هو الكويفيسيون دو تي في ليكواسيون الثانيه. هذيك ا بي شوف شنو كتمثل ديك ا بي سميناها شنو كتمثل؟ فيكتور ديريكتور. دوك شنو قالوا لي دابا؟ حد عطينا شي فيكتور ديريكتور.
دونك غنمشي نسميها يو. دونك اي يو سميتها يو. اشنو هو لابسيس تاعها؟ هو الكويفيسيون تاع تي. شنو هو الكويفيسيون تاع تي تما؟ هو موان دو. وشنو هو الكويفيسيون تاع تينا؟ هو بلوس 3 اللي هي 3. مال هادي ايتان فيكتور ديريكتور تاع هاد المستقيم هذا اللي سميتو دي. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. نمشيو دابا لبتيت بي. بتيت بي قال لك دوني اون ايكواسيون كارتيزيان. هنا باش تلقى ليكواسيون كارتيزيان كاينين جوج تاع لي ميثود. تقدر تجبدها من هاد الريبريزونطاسيون بارامتريك، اولا غادي تمشي تعاود تستعمل هاد بتيت ا. دونك راه عندك بوان وعندك فيكتور ديريكتور. دونك اش غدير؟ ساهله. عندك دي سميتو، عندك لا دروات تاعك سميتو دي. راه باس من واحد البوان سميناها او الى عقلتو عليها هي ان مزيان. واشنو اخر؟ وراه عندكم فيكتور ديريكتور الله لقيناها سميناها في، سميناها دي يو. لي كوردوني تاعها قلنا هي موان 2 3. دوك اش بقى لك؟ خذ شي بوان من هنا سميها في المثال ان، سميها ان مزيان. غدير هنا ام اكس يكراك ابارتيان للدي فوقاش. دوك اش ممكن نقول على هاد لي فيكتور هادو؟ يو مع او ان. الا رديتو البال راه عندهم ميم ديريكسيون، دونك كيفاش غادي يكونوا كولينيير. دونك او ام اي يو مالهم راهم كولينيير. دوك اش كيعني هادشي؟ بان الديتيرمينون تاع او ام مع يو غيكون ايكال زيرو. اشنو هما لي كوردوني تاع او ام؟ هي اكس موان زا، وبالنسبه للاردني هو ايكغيك موان زا. وشنو هما لي كوردوني تاع يو؟ راه هي موان 2 3 مزيان. وغادير هنا ديفينيسيون تاع ديتيرمينون. دونك هو هادشي فوا 3 الموان تاع القاعده مع هاد الموان غتعطينا بلس 2 فاكتور تاع ايكغيك موان زا ايكال زيرو. دوك غتعطينا 3 زيكس موان 3 بلس 2 زيكغيك موان 2 ايكال زيرو. دوك غتعطينا 3 زيكس بلس 2 زيكغيك الموان 3 مع موان 2 هي موان 5 ايكال زيرو. دونك هادي مال هاد ليكواسيون هادي une équation cartésienne دو دي. هذه طريقه، ولا كاينه طريقه اخرى هي غتمشي تستعمل نيشان ليكواسيون كارتيزيان. غندير انا بالزربه. دوك اش غدير اون عندنا الريبريزونطاسيون بارامتريك هي اكس ايكال موان 2 تي، وعندنا هنا ايكغيك ايكال 1 بلس 3 تي تيلكو تي ابارتين ار. الور جبد هنا تي. دونك هنا غتمشي نتا بشويه غادي تلقى تي هي شنو؟ غادي تلقى تي هي 1 موان اكس سور 2 في الاولى من ليكواسيون الاولى. وفي ليكواسيون الثانيه غادي تلقى بان تي كتساوي شنو؟ كتساوي ايكغيك موان زا على 3. سير غير بشويه جبت تي من المعادله الاولانيه وجبت تي من المعادله الثانيه. الور منساش هنا تي ابارتينا ار مزيان. دونك هادي كتساوي تي وهادي كتساوي تي. دونك كي دايرين هادو راهم متساويين. الور دونك غندي جوج لهنا غتعطينا غندي جوج هنا وغندي 3 هنا. دونك غتعطينا 3 فاكتور تاع 1 موان اكس ايكال 2 فاكتور دو ايكغيك موان زد. الور دي كلشي لهاد الجي غنحط هنا زيرو وغتعطينا 2 فاكتور تاع ايكغيك موان زد، وهنا غتعطينا موان 3 فاكتور دو 1 موان اكس. دونك غتعطينا هنا 2 زيكغيك موان 2
موان 3 موا بلس 3 زيكس. علاش 3 زيكس؟ لان الموا معلومه تعطينا بلس 3 زيكس. دوكا تعطينا هنا 3 زيكس هي بلس 2 زيكغ هي موان 2 موان 3 هي موان 5. دونك الا رديتو البال هاد ليكواسيون هادي راه هي اللي لقينا هنا، هي هادي 3 زيكس 2 زيكغ موان 5. 3 زيكس 2 زيكغ موان 5 ايكالا 0. غير حط هنا ايكالا 0 هنا ولا ايكالا 0 هنا، راه بحال بحال. دونك مال هادي عاوتاني كتب ايتون ايكواسيون كارتيزيان دو لا دروات دي. مزيان نمشيو دابا. دونك هادي هي ليكواسيون كارتيزيان دو لا دروات دي. نمشيو دابا للكاتريام كيستيون. الكاتريام كيستيون شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا ديتيرميني اون ايكواسيون كارتيزيان دو لا دروات دي بريم باسون بار سي اي باراليل مع دي. غناخد هذا هو دي وكي داير دي بريم. شنو قالوا لنا هنا دي بريم؟ دي بريم راه باراليل مع دي. دونك غندير هذا هو دي بريم، خصهم يكونوا باراليل. هذا هو دي بريم. مزيان. دابا باش نحدد ليكواسيون كارتيزيان شنو قالوا لي هنا تما؟ ديتيرميني اون ايكواسيون كارتيزيان. باش تحدد اسيدي اون ايكواسيون كارتيزيان شنو خصك؟ خصك بوان كيمر منها. راه قالوا لنا هنا هاد لا دروات دي بريم راه باسون بار سي. دونك غندير هنا سي. لي كوردوني تاع السير عندنا راه هما في ليكزيرسيس هي 1 3. هي هاد السي اللي كاينه في الاول تاع ليكزيرسيس. مزيان. دابا شنو خصنا هنايا؟ حنا لقينا بوا. شنو باقي خصنا فيكتور ديريكتور. علاش عطاونا هنا راه باراليل مع دي؟ حيت الا كانوا باراليل الفيكتور ديريكتور تاع دي غادي تكون ديريكتور ديال دي بريم. اشنو هي فيكتور ديريكتور تاع دي؟ الا رديتو البال هنا راه سميناها، ها هي دي راه سميناها او. لقينا هي شنو هما لي كوردوني تاعها؟ هي موان 2 3. موان 2 3 منين جبناهم؟ هي هاد لي كوفيسيون تاع دي موان 2 3 موان 2 3. مزيان. اذا واش كتلاحظوا معايا بويسكو هادو سون باراليل دونك هاد الفيكتور هادي راه غادي تبقى فيكتور ديريكتور تاع لا دروات دي بريم. مزيان. دونك شنو خصني باش نلقى سميتو؟ واش غندير؟ غناخذ هنا واحد البوان ان دي كوردوني اكس y. دونك اون ام دي كوردوني اكس y ابارتيال دي بريم فوقاش سي سومون سي. اش كيعني شي؟ كيفاش غتكون هاد الفيكتور سي ام كيفاش غادي تكون مع او؟ غادي يكونوا كولينيير. معنى اخر غيكون ديتيرمينون ايكالا 0. الفيكتور ديتيرمينون تاع سي ام مع او غادي يكون ايكالا 0. علاش؟ لانهم غادي يكونوا كولينيير. دونك سي سيرمون سي. اشنو هما لي كوردوني تاع سي ام؟ هي اكس موان 1 وبالنسبه لوردوني هو y موان 3. وشنو هما لي كوردوني تاع او؟ هي موان 2 3. ما تنساوش هادشي كامل راه ايكالا 0. دونك سي سولمون سي. دوكا تعطينا هادشي فوا 3 اللي هي 3 فاكتور تاع اكس موان 1. الموان تاع القاعده مع هاد المو غتعطينا بلس 2 فاكتور دو y موان 3. ما تنساوش هادشي كامل راه ايكالا 0. غير هنا على فكره خصكم الاقواس ضروري من هاد لي بارونتيز هادي. دوكا عطينا 3 اكس موان 3 بلس 2 y. هنا 2 مع موان 3 تعطينا موان 6 ايكالا 0. دوكا تعطينا لا تاعكم هنا موان 3 فوا 1. من اخر هي موان 3 ما كايناش اكس. موان 3 فوا 1. دوكا تعطينا 3 اكس بلس 2 y. هنا موان 3 مع موان 6 عطاتنا موان 9 ايكالا 0. دونك مال هادي دونك هاد ليكواسيون هادي 3 اكس بلس 2 y موان 9 مال هادي ايتون ايكواسيون كارتيزيان دو لا دروات. شنو سميتو دي بريم. مزيان. نمشيو دابا للسانكيام كيستيون. لا سانكيام كيستيون شنو قالوا لنا اون كونسيدير عطاونا اون كونسيدير لا دروات. عطاونا واحد لا دروات داير بحال هكا. لا دروات في ليكواسيون تاعو فيها واحد الام دلتا ان
عطاونا ليكواسيون كارتيزيان تاعو دايره بحال هكا اكس بلس ام موان زان فوا ايكغيك بلس 3 ايكال 0. بمعنى اخر هذه راه كتكتب على شكل ا اكس بلس بي ايكغيك بلس سي ايكال 0. الأ في هذه الحالة الأ راه هي واحد، البي هي ام موان زان والسي هي 3. مزيان. وهنا عطاونا داك الام مالو ان بارامتر غيال، زعما اخر عدد حقيقي ان غيال. مزيان. قالوا لنا في لا كيسيون ديتيرميني لا فالور دهاديك ام، بغينا نحددوا القيمه. ردوا المال شنو عندي لا فالور، ما قالوش لنا يون فالور، قالوا لنا لا فالور بمعنى اخر ديك ام عندها قيمه وحده دو ام ساشون كو، علما ان دلتا ام مع ا بي كي دايرين، دلتا ام مع ا بي كي دايرين راه سون باراليل. دونك هاد دلتا ام اللي ها ليكواسيون تاعو، هذا هو دلتا ام مالو راه باراليل مع ا بي، باراليل مع ا بي. عطاونا هاد لا كونديسيون هادي ولا ساشون كو، عطاونا هاد المعلومه هادي راه باراليل مع ا بي. مزيان. بويسكو هاد لي فيكتور، بويسكو هاد لي دروات سون باراليل ياك، دونك كيفاش غيكونوا لي فيكتور ديريكتور تاعهم؟ واخا نمشي للفيكتور ديريكتور تاع دلتا، غنسميها في ام. علاش ام؟ لان فيها ام هنا في ام. مزيان. واخا شويه غنرجع نحدد شنو هما لي كوردوني تاعها. مزيان. و ا بي راه عنده فيكتور ديريكتور سميتها ا بي، حيت غيكون كيمر من ا و بي، دونك نقدر نسمي هذا ا بي هذه شنو هما لي كوردوني تاع ا بي فايت حددناهم قبيله في الاول تاع ليكزرسيس، هما هاد 3 2. مزيان. نمشيو نحددوا لي كوردوني تاع في ام. هنايا نقدر نسميها في، ولكن علاش سميتها في ام؟ لانها غادي يكون فيها ام، حيت كاين هنا ام، حيت هاد في ام هي الفيكتور ديريكتور تاع دلتا ام، دونك حتى هي غادي يكون فيها واحد الام، هاد الام هذا. مزيان. السؤال كيفاش غادي نحدد الفيكتور ديريكتور تاع هاد لا دروات هاد؟ غنرجع لواحد لا بروبريتي هنايا. شوفوا معايا، ملي عطاونا شي ايكواسيون كارتيزيان تاع شي دروات ا اكس بلس بي ايكغيك بلس سي ايكال 0، شنو قالوا لنا هنا؟ قالوا لنا بان هاد لونسومبل تاع لي بوين اللي كيفيريفيو هادو مالها ايتيون دروات، ولكن ركزوا معايا هنا دو فيكتور ديريكتور اشنو هما لي كوردوني تاعها؟ اشنو هو لابسيس؟ هنا سماوها يو، انا هنا سميتها في ام. اشنو هو لابسيس تاعها؟ هو موان، ها هي الموان، هذا هو لابسيس، هادشي اللي هو اللي غنحط هنا هو موان. اشنو موان بي؟ شنو هي بي في هذه الحاله؟ هي ام موان زان. مزيان. دونك هذا هو لابسيس، هاد لابسيس هو علاش ما حطيتوش؟ لان ما غاديش تقدني البلاصه. هادشي هذا هو لابسيس، ماشي زيرو، لا غيكون هنا هذا هو لابسيس. شنو هو لوردوني؟ شنو هو الارتوب؟ هو ا. شنو هو ا هنا في هذه الحاله؟ شنو هو ا؟ الا هو الكوفيسيون تاع اكس. شنو هو الكوفيسيون تاع اكس؟ هو واحد. مزيان. دونك نرجع دابا ليكزيرسيس. شنو عطاونا في ليكزيرسيس؟ قال لك ساشون كو، زعما علما ان دلتا ام راه باراليل مع ا بي، دونك بويسكو هادو سون باراليل، دونك كيفاش غيكونوا هاد لي فيكتور ديريكتور ا بي مع في ام؟ غادي يكونوا كولينيير. الوغ شنو؟ ولا غنمشي نستعمل لا بروبريتي نيشان. عندي جوج تاع لي دروات، كل واحد عطاونا لي فيكتور ديريكتور تاعهم الا كانوا باراليل. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان الديتيرمينون تاع لي فيكتور ديريكتور غيكون كيساوي زيرو. الوغ شنو؟ دونك الديتيرمينون تاع لي فيكتور ديريكتور، شنو هي الفيكتور ديريكتور تاع دلتا ام؟ هي في ام. وشنو هي الفيكتور ديريكتور تاع ا بي؟ راه هي ا بي نيت.
هي الفيكتور ا بي. شحال كتساوي؟ كتساوي زيرو. علاش؟ لانهم عطاو لنا راه سون باغاليل، دونك غيكون ديتيرمينون ايكال زيرو. الوغ اشنو هما لي كوردوني تاع في ام؟ شنو هو لابسيس؟ هو موان ام موان زان، هو موان بي، بي هي ام موان زان، ولكن راه القاعده فيها موان بي. مزيان، هذا هو لابسيس. وشنو هو لوردوني؟ هو ان. هنا بالنسبه لاب بي شنو هما لي كوردوني؟ هي 3 2. اوكي، ما تنساوش هادشي راه ايكالا زيرو. يلا غندير هادشي في موان 2 من اخر، الموان ها هي، 2 ها هي، وغنرجع ندير ام موان زان. هادشي في 2، هادشي فوا 2 هي هادشي. موان تاع القاعده 1 فوا 3، ما تنساوش هادشي راه ايكالا زيرو. دونك عطاتنا موان 2 زان، الموان مع الموان عطاتنا بلوس 2 فوا 1 اللي هي 2، موان 3 ايكالا زيرو. الوغ دونك موان 2 زان هنا غتعطينا موان زان ايكالا زيرو. الوغ شنو؟ موان 2 ام ايكالا 1. هذيك الموان زان رجعتها للجهه ايكواسيون دو دوغري 1 كتقلب على ام، دونك ام ايكالا موان زان سور 2. غتعطينا هي ام، غتعطينا هي 1 على موان 2، هذيك الموان طلعت الفوق، دونك هذه هي لا فالور تاع ام، هي موان زان دومي. دونك حنا حددنا لا فالور تاع ام هي موان زان دومي. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم ليكزيرسيس 3. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.